بالأول حكيت مع بنات من الفامن، من أوكرانيا ساشا وكلارا من ألمانيا، قالوا لي هبط تصاور معناها باش نبداو في les activités نتاع فامن في تونس. هبط تصاور، déjà مش هذوك ما تصاور معناها هبطهم، هذوك هم اللي عملوا buzz. الصيف حكاية juillet كيكا بديت نشوف في تصاور نتاع manif نتاع فامن، عجبوني معناها les actions نتاعهم، يا اخي تحصلت عليهم. حكيت شهر التالي كيكا بدينا نحكي، ومن بعد قالوا لي هبط تصاور كيما عملت عالية مصرية. Le mouvement féministe الوحيد معناها في العالم اللي هو يعمل في des actions radicales هو فامن. معناها هكاكا نحنا باش نبدلو، ما تجيش معناها توا كيما les femmes démocrates ولا اي حكاية، ما نحسهم ما عملوش حاجة كبيرة. فما حتى message، ال message لازم يوصل هكاكا، معناها نحنا مانيش نحيو في مراولنا pour des raisons sexuelles، juste نحب نوصلو message باش نعمل buzz. فدينا من الوضعية متاع المرأة في العالم العربي général، و20,000 طفل يعوموا في شرب عادي، فما حتى مشكل، أما juste معناها يحبوا يشوفوا المرأة عريانة فوق الفرش. فرق ما بين أوكرانيا وتونس، حتى أوكرانيا ما كانوش متفتحين برشا معناها في القرون الوسطى، توا نتفتحوا في أوروبا، في أمريكا، حتى في تونس توا نتفتحوا. أما ما ظهرلي كان فما طفلة أخرى باش ترضى معناها تهبط تصور هكاك، ولا juste تخرج في مظاهرة، خاطر احنا معناها على قريب باش نخرجوا في مظاهرة عليه باش يجيو للفاميل باش نخرج. ما مشيتش للل lycée، ما مشيتش جمعة للل lycée، أما كلموني برشا نحي تصويرة نحي تصويرة، ما قلت لهم OK نتلف معناها باش نزيد نهبط تصور. Espérons تولي المرأة كيما الراجل، معناها تولي المرأة هي نفسها تعتبر روحها كيما الراجل، على خاطر فما نساء توا تقول لك حرية النقاب، فهمت كيفاش؟ حرية النقاب كذا مش متناقضين، ولا امرأة تجي تقول لك ما عندنا تعدد الزوجات ولا. أنا بالحق ما خاطر الحرية عطاها لهم برقيبة، هذاك علاش هما مش حاسين بها، ما خداوهاش بيدهم. Espérons معناها المرأة تولي تفهم قيمتها وحدها، تولي هي المرأة في قرار نفسها صدق ما هي خير من الراجل.